أعزائنا المشاهدين أينما كنتم، على سلامتكم، مرحبا بكم في عدد جديد من الكاميرا الخفية، ردوا بالكم saison 2. كما عودناكم في كل حلقة تكون histoire، l'histoire تاع اليوم البطلة تاعها مرأة، وهذه المرأة ممثلة من دون شك راح تعاوننا باش نطيحوا زوج تاعها في فخ الكاميرا الخفية، ردوا بالكم saison 2. الزوج تاعها لما يكتشف الحكاية اللي حتصرى الحالة مش راح تكون سهلة. jingle ونقول لكم. وردوا بالكم. أعزائنا المشاهدين أينما كنتم، على سلامتكم، مرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم الاجتماعية ملاقاة خير. هذه الحصة اللي هي جسر تواصل بين الحاضر والغايب، بين القريب والبعيد، بين الأصدقاء، بين الأحباب، بين الأهل، بين الأقارب، باش نعرفوا الحكاية تاع اليوم. على بالي بلي راهو عندكم شوية le suspense باش تعرفوا. كما عودناكم في الحلقات اللي فاتوا نستقبل كل من عبد القادر والأخت تاعو سهام. تصفيقة حارة اليوم. Ça va؟ Ça va، الحمد لله. الحمد لله. واش راكي اخت سهام، لاباس؟ الحمد لله. donc كيما سمعت انا الحكاية les détails اللي عطاهم لي et tout، الحكاية تاعك راهي على الاخت تاعك. سوا سوا. voilà، اللي كانت مزوجه في دارها مهنية كيما كاع الناس، الحمد لله. شحال عندك زواج؟ 5 زواج. 5 زواج. 5 زواج، لاباس فيها مع راجلي، même راجلي les relations ديالو مع دارنا الحمد لله يا ربي. ça fait 2 mois ما زادش بان. الحاجة الاخرى اللي قالها لي راجلي، روحي عند فاطمة زهره، هي اللي حكات لي كاع واش كاين. هذه فاطمة زهره كانت جارتنا في شرشال. سبع فاطمة الزهراء، مدام سبع فاطمة الزهراء راهي حاضره معنا. اتفضلوا. donc نستقبلوها، نهضروا معاها هنا oui في الاخر في البلاطو. اتفضلوا نزيدوا نهضروا معاها. يا اخي يسمع الشرع، يسمع من زوج جوايه، d'accord؟ يعطيك الصحة. من بعد تعاودوا تدخلوا تقابلوها. ان شاء الله. voilà، اذا بعد ال jingle نعاودوا نولوا لكم ان شاء الله. مساء الخير مدام. مساء الخير. مرحبا بك. الله يسلمك. Ça va؟ Ça va، الحمد راكي لله. bien à l'aise؟ الحمد لله. الحمد لله. مرحبا بك مدام. الله يسلمك. كيما على بالك l'objectif تاع l'émission تاعنا حنايا هي كيما نقولوا يقدر يكون انسان عيط انسان باش يكرموا في الحصة، ou bien يكون بيناتهم نزاع. حنا ما نقولوش نزاع parce que l'émission تاعنا مبنية على الخير. يكون عندهم مشكل هكذا، حنا نسيو نصلحوه في هذه الحصة ان شاء الله. كيما نقولوا الهدف تاع الحصة هذا هدف خيري ان شاء الله. donc madame، كيما نقولوا à votre avis شكون اللي عرضك l'émission هذه؟ والله ما على بالي. معليش مدام، بدون اطاله باش نخليك suspense. la régie كاين عندنا l'image عندنا، d'accord؟ donc شوفي معايا في l'écran madame، قولي لي واش تمثل لك الصورة هذه؟ كانت جارتنا بكري هي وراجلها. جيرانك les deux؟ D'accord. ما صارتلكش بيناتهم une histoire هكذا ولا؟ راجلها proche ليا كشغل خويا الصغير، كانوا جيراننا بكري. donc بدون اطاله نستقبلوا الاخوين اللي جاوا يقابلوك ان شاء الله تحت تشفيقاتكم. بالي ناس ملاحة. معليش دقيقة، نجيب لك l'émission. حابة تعرف انت واش قلتي للزوج تاعها قبل ما قدام 40 مليون جزائري. ما نقدرش نقول لها واش قلت له. باش مدام تصلحي الغلطة تاعها. انا سقساني وانا جاوبته. لا تليفون. انا نقول لك. واش لحقنا الهضرة؟ انا نقول لك. يديرها. الهضرة هذه. احنا لحقنا للمسؤولين. يديرها. انا نقول لك. شكون انت مسيو؟ شكون s'il vous plaît، كملوا tournage تاع l'émission. انا شكون؟ خويا. شكون انت؟ جيبوا له كرسي قاعد معنا. ما طلعتش انا. مسيو تريح باذن الله، تريح نقصروا دوك نحلوا النزاع هذا ان شاء الله. ما شاء الله ماشي. شوف مرتك دخلت باللحم والطفل. ندير jingle. طفلها 5 سنين زواج. Jamais. Jingle. يقعد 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 monsieur s'il vous plaît. فهمني ce qui se passe، واش كاين؟ دوك نفهمك monsieur، normalement راك سمعت الحكاية، نعاود نعطيك ما سمعتش quelques الحكاية، détails. ما فهمتش معليش مسيو. الحكاية justement. Donc c'est madame سبع فاطمة الزهراء راهي جارت مدام سهام و وين جارتهم؟ وين جارتهم؟ وعبد القادر. القادر. معليش في شرشال. ايه صح. كيما نقولوا جيران تاع الاهل تاعك، c'est ça. Madame سهام راهي تقول باللي la dame تاعك، الزوجة تاعك، هي اللي كانت سبه. تاع التفرقة بينها وبين زوج تاعها، معليش. هي مازال ما تعرفنيش. نهضر معاك انا ماشي هو، واش راكي تخلطي؟ يعني شنو نخلط؟ وشنو انا ما تقوليش ما تهضريش وشنو؟ واش قلتي مدام؟ حبينا نعرفوا، قولي لنا. ما نقدرش نقول. واش قلتي للزوج تاعها مدام؟ اسمعي. انت على بالك واش قالت؟ شوف مرتك على بالها واش كاين. إيه بصح انت على بالك. ما على قولها. بالوش، ما على بالوش، شكون على بالو ما يجيش البلاطو. نجيبها انا. ما على بالوش le monsieur، ما على بالوش le monsieur، ما على انا بالوش. ما على باليش، هي اللي على بالها. لا لا، ريحي كيفاش مدام. تروحي؟ وين تروحي؟ نمشي نروحوا. هي منا. مسيو راهو يقول باللي الزوجة تاعك كانت سبه في الطلاق بين الاخت ديالو والزوج تاعها. فاهمين انت واش كاين؟ والزوجة تاعك مش حابة déclarer، مش حابة تهدر واش قالت الزوج تاع. يا هضري، نهضر معاك، هضري واش كاين. هضري انا ما مدام. على باليش بلي راح يطلقك كي نقول له هاد الهضرة، هو سقساني وانا جاوبت. واش قلتي له؟ ايوا. واش كاين؟ خلاص. هضري بينك وبين خلاص، c'est bon، c'est bon. واش دوكا انت دوكا ما تفهميش؟ خلاص. هضري واش كاين، هضري واش ما كاين. تعرفش تهضر، ما تهضرش معايا. هضري واش كاين. يرحم باباكم حنا. فاهمين ولا لا؟ لا. ما نقدرش نهضر، بعد بيناتنا نفهمك. شوف ريح tranquille، والله غير sérieux نهضر معاك. قال لك ريح tranquille، قال لك ريح. قدام راجلي ما قادرتنيش. هضري دوك تولي ما على حاجة بالكم واش كاين. صح. نزيد صح. شوية نولي مسيو. صاير صاير صاير، c'est bon. نولي بنادم واحد اخر. ريح مسيو. فاهمين بصح. خليه يهدر. تولي في التكسار. واش كاين؟ تكسر. دوك تولي في عندك بنات. نهضر معاك انا ماشي هو. خلي سيدي s'il vous plaît، اسكتوا. فاهميني واش كاين؟ دقيقه. silence. ما نقدرش نقول لك، ما نقول لك. كيفاش ما تقولي ليه؟ كي تيجي تبهدلي في تبهدلينا هنا ولا كيفاه؟ ما جابوني. مسيو. انا جيت وحدي وما جابوني. مسيو. انت هضري، تعرفيني كي ندخلوا بالي يرحم حاجة باباك تاع مانيش خير. حاب ندخلوا. والله العظيم راك تعرفيني مليح، يرحم باباك قولي واش كاين. ما حش نزيد لك بزاف، غير هضري، ما حش نزيد لك بزاف لاخاطش دوك لا لا لا. زيد لا لها لا انت لا يا. لا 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 لا، ما ماشي بقالكش. هكذا. شوف الله يجازيك. مانيش معاك déjà. الله يجازيك. انا هذه هي ال sujet. شوف ما زلت الان محترمك. عندك بنات. شوف ما زلت الان محترمك. ايوا. ما زلت الان محترمك. مدام، فهمي المسيو تاعك واش كاين، فهمينا قدام 40 مليون جزائري واش قلتي باش طلقتي المراة ولا لا؟ لا. ما عندي حتى قضية في هذا الامر، ما عندي حتى دخل، ما عندي حتى دخل. كيفاش ولاو قالوا؟ هذاك خويا الصغير. خوك صغير. فهمتو. خوك صغير يقول لك طلقتي الاخت، تقول لي خوك صغير. فهمتو، ما تلقتلوش، سقساني répondit له. ما بقالكش الوقت. c'est bon انت، c'est bon، خلاص خليني نهضر، هيا c'est bon. انا ما نهضرش معاك، انا نهضر معاها هي. اما لا خليني نهضر معاها. خلاص دوك يوقف، خفت انت. يرحم بابا. خلاص خلاص خلاص، c'est bon. يرحم بابا. شوف. خليني نفهم منها، شوف خليني نفهم منها، كي نفهم منها ما تهضروش كاع. ولقاك انت الظالم ما خليكش تهضر الهضرة كاع. ايش نقول له؟ واش كاين؟ انا problème واش معايا ماشي. قولي واش كاين. هي. راح نقول لك. قولي لي واش كاين. سحلت راجلها. واش دخلك انت؟ شنو؟ خلاص روح ريح. خويا الصغير هذاك وانا هضرت. فرغي كاع واش كاين، انا نقولها لك. قلت الصح. انا نقولها صح. اسمع اسمع، تحوس عليا؟ تهضر مع نساء، تهضر مع نساء، انت راك عارف واش كاين انت. على بالناش واش كاين، قول ما تهضر واش كاين. قولوا لها ليها قول لي فاطمة الزهراء. خلاص خلاص، ريح ريح، الله يرضى عليك. 5 سنين jamais صار problème. واش كاين؟ هذا راه complice معاها، هذا على بالو واش كاين، هذا على بالو واش كاين وتزعما. ما صار حتى problème تاعي. عينيه. انت ماشي مربي انت. complice مع مرتك. خلاص بينه وبين يماه. يماه حتى. خلاص ريح ريح. ريح ريح من بلاصتك، ريح ريح. يا نقول لك حاجة. واش؟ يا. يا شكون انت يا بومبان؟ كيفاش كاين دوكا؟ فهميني. للزوج. ايوا. للزوج. وش هاد الهضرة هادي؟ مصباح انا ساكت لك مصباح، انا حشمان من هاد العيب هذا. اسكتي اسكتي. انا ما يجبدوش. انت واش دير؟ لا ما عندك ما انت واش دير؟ انا ما نعرفوش. واش دير؟ لا ما عندك ما. إيه هيا دير، نوض دير، نوض دير مصباح، وانا ندير ندير ندير، نوض دير نحي. اوه قول والله. انا نقول لك حاجه. عمري. استنى. نقول لك حاجة. شوف قاعدي قاعدي قاعدي. حاجة استنى. نقول لك حاجة، تهضري ما الله يعيشك. واش نقدر؟ اعطيني الجاكيطه تاعي، الله يعيشك، اعطيني. تهدر، c'est bon. درت لك caméra cachée. والله العظيم في البداية ولا بدنا ولا. مسيو، احكي لي كيفاش. انا نصفر باش نحكي لك، غادي نهضر 30 سنة زواج، واش بيك؟ jamais دارت هذا هكذا. عرفتوا لكم. صحة رمضانكم، ومدام هي اللي بيجات. عرفتوا لكم، والله غير جابوني والله. مدام هي اللي جابتك. ماشي. وردوا بالكم. ردوا بالكم، ايه voilà. شحال قبلي قالوا.